دلوقتي هنراجع على الطريقة التانية بالكامل، هقول لك جزء كبير في كل مرة وانت ترد عليا نفس الجزء. اسمع معايا. خين بجين اثر في ايه نانخو او ننجي افنا يلا ناخد الجزء ده، يلا واحد اتنين تلاتة. خين بجين اسر في نانخو او ننجي افنا فين شو اربي اف مي هات من اول ايه ارب او يلا واحد اتنين تلاتة ارب او بخريستو نقول الربع كله على بعضه اخر مره واحد اتنين تلاته خين بجين ها اسر في ايه ها ايه نانخو او ننجي ايه افنا ايه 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 ايه